السلام عليكم ورحمة الله. التنبؤ المرعب لليلى عبد اللطيف عن منتخب المغرب سيتحقق في مونديال 2026. الانتقام من البرازيل ولغز الرقم 28. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد وكل توقعات المونديال. وأهلا ومرحبا بكم معنا من جديد. الرقم الذي يطارد نجوم السامبا، نجوم البرازيل، حيث اقتربت النبوءات واقترب حلم المغرب، واقتربت المغرب من الانتقام من البرازيل بعد 28 عاما من مؤامرة نجوم السامبا على منتخب أسود الأطلس. تعالوا معنا مع تنبؤات ليلى عبد اللطيف والرقم 28 الذي يطارد البرازيل ويطارد المغرب للانتقام. الرقم 28 الذي يطارد البرازيل كالشبح منذ عقود ولم ينتبه إليه أحد إلا القليل. اليوم وفي عام 2026 جاء الرقم 28 ليطرق الباب من جديد. هل أنتم مستعدون؟ الحكاية تبدأ من بعيد، منذ عام 1970 حين كانت البرازيل في عظمتها تلبس تاج الكرة العالمية بكل ثقة وغرور. بيليه يرقص على أرض المكسيك والعالم كله ينحني أمام سحر السامبا. كان يبدو وكان هذا الملك لن يسقط أبدا، ولكن القصة لم تنتهي. هنا مرت السنوات وجاء عام 1998 بالضبط، بعد 28 عاما وقفت البرازيل في نهائي كأس العالم في فرنسا بكل نجومها وتاريخها وجماهيرها، ثم سقطت بشكل لم يصدقه أحد. انهارت أمام فرنسا في عقر دارها، وبكى الملايين في ليلة لن ينساها التاريخ. الرقم 28 بعد أن مر 28 عاما تم الانهيار، والمفاجأة الحقيقية لم تبدأ ولم تنتهي. ثم ننتقل إلى ألمانيا البطلة عام 1990، الماكينات التي لا تتعطل، المنظومة التي ترعب العالم بعد 28 عاما بالضبط. وفي عام 2018 خرجت ألمانيا من الدور الأول بفضيحة تاريخية لا تنسى أمام كوريا الجنوبية في مشهد جعل العالم يقف مذهولا بعد 28 عاما. ثم الانهيار في زمن خفتت فيه ألمانيا. لكن الرقم 28 ما زال موجودا، ما زال يطرق الباب من جديد. ماذا حدث في عام 1998 حين سقطت البرازيل أمام فرنسا؟ كان هناك مؤامرة البرازيل ضد المغرب. أي نعم، المغرب خرجت بشرف وعزة، خرجت من المونديال بمرارة لا تنسى في ظروف لا يزال الكثيرون يتحدثون عنها بألم حتى اليوم. المغرب ودع المونديال في عام 1998 بجرح عميق وبمؤامرة من البرازيل، حين تفاءل العرب يومها بتأهل المغرب من الدور المجموعات إلى الدور التالي، خاصة أن المباراة الأخيرة بين المغرب كانت أمام النرويج كانت أمام اسكتلندا في مباراة سهلة، وكان منتخب البرازيل سيواجه فريق النرويج. وفي المباراة الأخيرة في دور المجموعات المنتخب العربي فاز على اسكتلندا، منتخب المغرب فاز على اسكتلندا بثلاثية نظيفة، ولكن بدأت المؤامرة من جانب البرازيل. فبعدما تقدم منتخب السامبا بهدف بيبيتو في الدقيقة 80، وصلت الأخبار للبرازيل بأن المغرب أنهوا المهمة بنجاح، وبعدها فتح البرازيل دفاعاته وسمح للنرويج بمعادلته في الدقيقة 83، وليأتي لاعب النرويج في الدقيقة 90 ويسجل هدف الفوز لفريقه ليقصي منتخب المغرب من البطولة. يا لها من مأساة! أين اللعب النظيف للبرازيل
بعدما أبكى نجوم المغرب وأبكى جماهير المغرب وأبكى البرازيل نجوم العرب. يا له من انتقام، وجاء موعد الانتقام. الإعلام بكى على خروج المغرب، ولكن كان هناك رجل واحد لا يبكي بل يفكر ويخطط ويبني. القصة لم تنتهي عند ذلك الوقت. جلالة الملك محمد السادس تولى العرش ونظر إلى ما مضى، لا بعين الحزن، لا بعين الحزن بل بعين المهندس الذي يرعى في مواد البناء. وما تلاه بدأ جلالة الملك يرسم خارطة الطريق لم يرسمها أحد مثله. بدأ يبني ويبني ويبني في الكرة المغربية، وبدأت جموع الجماهير تهتف باسمه حين يرسم زياش ملاعب الفن التكتيكي، حين تقف أسود الأطلس أمام البرازيل وجها لوجه. كل ذلك ليس صدفة، كل ذلك هو ثمرة مشروع ملكي للملك محمد السادس. وبعد 28 عاما جاء الانتقام. أولى مباريات المغرب هذا الموسم في هذا المونديال أمام البرازيل في صمت بعيد عن الأضواء. ماذا يحدث؟ الرقم 28 نفسه منذ عام 1998 وحتى 2026 مرت 28 عاما على مؤامرة البرازيل وعلى سقوط البرازيل. واليوم من حق المغرب أن تنتقم، من حق أسود الأطلس أن ينتقم في مباراته الأولى أمام البرازيل، ومن المؤكد إن شاء الله ستفوز المغرب. قالت ليلى عبد اللطيف بكل ثقة واطمئنان أنها ترى اللون الأصفر البرازيلي يذبل ويتلاشى في ملاعب أمريكا الواسعة، وأنها ترى المغرب لن يلعب كرة قدم عادية بل سيفجر بركانا من الغضب الرياضي المدروس. قالت إن هذا الجيل المغربي لن يكتفي بالمشاركة بل جاء ليكتب التاريخ، جاء لينتقم. ولكن القصة لم تنتهي هنا على أرض الواقع. حين ننظر إلى الأرقام والتحليلات نجد ما يدعم هذه الرؤية. المنتخب المغربي يمتلك واحدا من أقوى الخطوط الدفاعية في العالم، خط دفاع، وأيضا البرازيل في مبارياتها الأخيرة وخاصة أمام مصر في مباراتها الودية واللي فازت فيها البرازيل 2-1 أظهرت هشاشة واضحة أمام الفرق التي تضغط بشكل متواصل ومنظم، وهو بالضبط ما صار توقيع أسود الأطلس في المحافل الكبرى. المفاجأة الحقيقية لم تبدأ، ستبدأ مع المونديال، مباراة المغرب والبرازيل الجميع ينتظرها للانتقام. لا بد للمغرب أن تنتقم من البرازيل، وإلا سينسى العرب منتخب المغرب نهائيا في حالة عدم الانتقام من البرازيل في عام 2026. مباراتهم الأولى في نفس مجموعة البرازيل والمباراة الأولى مع البرازيل، ولا بد للقوم أن ينتقم، لا بد للمغرب أن تنتقم في هذا المحفل الرياضي العالمي حتى تصبح المغرب ويصبح العرب أمام عيون هؤلاء المتآمرون نحن الأقوى ونحن الأفضل. في النهاية أشكركم وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.